عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام في هذه النشرة الجوية الخاصة بالقوات حتى طقس المغرب. لا تنسوا دعم المقطع بلا يكون اشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد في نشراتنا وفيديوهاتنا المقبلة. فمن المتوقع يوم غد الأحد 16 من شهر أكتوبر أن تكون الأجواء مستقرة مع سقط رعدية مطرية قد تمشي من الصحراء بكل مناطق الزواج في نيت في تلميم أكادير تاودان تلوين وردزات توم الركوشيشة والصويرة توم إنجليز طات توم خنيف راكي كوفاس توم سلسلة جزا أوطاط الحاج بالبلد وشفشاون معه بالرياح نسبيا قوية قد توم مرتفعتي الأطلس الكبير والمتوسط بيسوس وبالجنوب الشرقي المملكة وجنوب المنطقة الشرقية والشمال أقاليم جنوبية قد تتجاوز 90 كيلومتر في الساعة. بالنسبة اليوم بعد الاثنين تكون الأجواء مستقرة وصافية بباقي المناطق زخات رعدية متفرقة قد تكون مرتفعة الأطلس بالمنطقة الشرقية صافية مستقرة بباقي المناطق. بالنسبة ليوم الثلاثاء تكون الأجواء مستقرة وصافية بالغرب والمملكة قطعة مطرية ضعيفة قد توجب الأطلس كبير. بالنسبة ليوم الأربعاء تكون السماء مستقرة وصافية بباقي المناطق زخات رعدية قد توجب الأطلس متوسط. بالنسبة ليوم الخميس تكون السماء مستقرة وصافية بباقي المناطق. بالنسبة ليوم الجمعة السبت تكون السماء مستقرة وصافية بباقي المناطق. بالنسبة ليوم الأحد أجواء صافية ومستقرة بجل المناطق المغربية. بالنسبة ليوم الاثنين تكون السماء مستقرة وصافية بباقي المناطق قطعة مطرية متفرقة قد تنجب الأطلس الكبير.